गिरदान सिक्त मुशब्बा अशारुफ यशुhu शरीफुन शरीफान शरीफून शिराफुन शुरूफुन शुरफुन शुरफा शुरफान शिरफान अशराफुन अशरिफा अशरिफाउ अशरिफतुन शरीफतुन शरीफतान शरीफातु शराइफ शुरय्यिफुन शुरय्यिफतुन أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون صدق الله العظيم. الرحمن الرحيم صلى الله عليه وسلم. وأما المعنوية فإنها عددان. المراد من العامل المعنوي ما يعرف بالقلب وليس للسان حظ فيه. أحدهما العامل في المبتدأ والخبر وهو الابتداء أي خلق الاسم عن العوامل اللفظية نحو زيد منطلق. وثانيهما العامل في الفعل المضارع وصحة حكم الفعل المضارع موضع الاسم مثل زيد يعلم فيعلم مرفوع لصحة وقوعه موضع الاسم إذ يصح أن يقال موضع يعلم. عالم فعامل معنوي وعند الكوفيين أن عامل الفعل المضارع تجرده عن العامل الناصب والجازم وهو مختار بن مالك. بسم الله الرحمن الرحيم. وعن معاذ رضي الله تعالى عنه قال قلت للنبي صلى الله عليه وسلم على حمار ليس بيني وبينه إلا وقات الرعد فقال يا معاذ هل تدري ما حق الله على عباده وما حق العباد على الله؟ قلت الله ورسوله أعلم. قال فإن حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا وحق العباد على الله أن لا يعذب من لا يشرك به شيئا. قلت يا رسول الله أفلا أبشر به الناس؟ قال لا تبشرهم فيتكلوا. رواه البخاري ومسلم رحمهم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا يخلون عدل بامرأة إلا ومعها ذو محرم ولا تسافر المرأة إلا مع ذي محرم. فقال له رجل يا رسول الله إن امرأتي خرجت حاجة فإني اغتصبت في غزوة كذا وكذا. قال انطلق فحج مع امرأتك. متفق عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون.
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. سورة الفاتحة مكية 7 آيات بالبسملة إن كانت منها والسابعة صراط الذين إلى آخرها وإن لم تكن منها فالسابعة غير المغضوب إلى آخرها ويقدر في أولها قولوا ليكون ما قبل إياك نعبد مناسبا له بكونه من مقول العباد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله جملة قولية قصد بها الثناء على الله بمذمومها من أنه تعالى لكل جميع الحمد من الخلق ومستحق لأن يحمدوه والله أعلم على المعبود بحق رب العالمين مالك جميع الخلق من الإنس والجن والملائكة والدواب وغيرهم وكل منهم يطلق عليه عالم يقال عالم الإنس وعالم الجن إلى غير ذلك وغلب في جمعه بالياء والنون أولو العلم على غيرهم وهو من العلامة لأنه علامة على موجبه. الرحمن الرحيم. هذه الرحمة وهي إرادة الخير لأهله مالك يوم الدين أي الجزاء وهو يوم القيامة وخص بالذكر لأنه لا ملك ظاهرا فيه لأحد إلا لله تعالى بدليل لمن الملك اليوم لله ومن قرأ مالك فمعناه مالك الأمر كله في يوم القيامة هو موصوف بذلك دائما كغافل الذنب فصح وقوعه صفة للمعرفة. إياك نعبد وإياك نستعين كان حسنك بالعبادة من توحيده وغيره ونطلب منك المعونة على العبادة وغيرها اهدنا الصراط المستقيم أي أرشدنا إليه ويبذل منه صراط الذين أنعمت عليهم بالهداية ويبذل من الذين بصلته غير المغضوب عليهم وهم اليهود وغير الضالين وهم النصارى. ونقطة البدل إفادة أن المهتدين ليسوا يهودا ولا نصارى والله أعلم بالصواب وإليه المرجع والمآب. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين والحمد
والحمد لله رب العالمين. صلى الله على النبي الأمي. وعن فهد بن حكيم عن أبيه عن جده رضي الله تعالى عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في قوله تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس، قال أنتم تتمون 70 أمة أنتم خيرها وأكرمها على الله تعالى. رواه الترمذي وابن ماجه والدارمي. وقال الترمذي: هذا حديث حسن. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين بالسند المتصل منا إلى إمام أبي داود رحمه الله قال: باب في الرجل يسب الدهر. قال: حدثنا محمد بن الصباح بن سفيان وابن السر قال: حدثنا سفيان عن الزهري سعيد عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم: يؤذيني ابن ادم يسب الدهر وانا الله بيده الامر اقلب الليل والنهار. قال ابن السر عن ابن المسيب مكان سعيد: